المهوال الأبرز، أنا وأنتم من كلماته تصاغ عند الصياغ، أنا وأنتم مع الشاعر والمبدع أبرز شعراء بن حكيم، أنا وأنتم مع صالح آل فرحان التوبي، فاستقبلوه بما تحبونه من التصفيق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شيخ ونادر انت وصيتك احسن صيت، عدنا الخضر صوب لا عديت، عدنا الخضر صوب لا عديت، محمد يا محمد يا عمود البيت، ها انت سموك الشيخ النادر، ها انت سموك الشيخ النادر، لابن حكيم ولا العيون انت سموك الشيخ النادر. احسبني حساب ابن الله تريد العام لولا الخاص، الدربين للغناص والغناص للغناص والغناص مضمونه، تبشر يا حزام الباش نعرفك ما تفش الناش. حسبنا حساب ابن هلاص تريد العام لولا الخاص، الدربين للغناص والغناص للغناص والغناص مضمونه، نعرفك يا حزام الباش وحدة اثنين ما عدناش، نعرفك ما تفشناش والمضغوط ليمونه، ها من اهل الحصية وخال رحيم، ها من اهل الحصية وخال رحيم والعيون، من اهل الحصية وخال رحيم. وسلامتكم. شكرا جزيلا إلى الشاعر صالح آل فرحان التوبي، شكرا جزيلا لكم جميعا، شكرا لكل من حضر، شكرا لكل من حضر، شكرا للشعراء المشاركين، شكرا لكم جميعا مع حفظ الألقاب والمسميات والعناوين. ملاحظة، اكو ميدان راح يصير بس لكن خارج الساحة هاي. شكرا لكم جميعا، بدأناها بالصلاة على محمد.